واحنا ترينا انه ناخذ لك صوره ونخليها بطريق كربلاء ونكتب بها خادم الامام الحسين. اتشرف. انت من بديت بالبلديه مالت النجف الاشرف مع المواقف. احنا ندعو الله سبحانه عز وجل، وانا اساله بفاطمة وابيها وبعلها وبنيها والمستودع ان يوفقك. الله يحفظك، الله يسلمك، الله يخليك. وانت هذا ما حصلتها انجازات الا بتدانيك وبالعمل من اجل مدينة امير المؤمنين. انا خادم الخدام الامام الحسين. الان انت اخونا ورئيس الوحدة الادارية الاستاذ يوسف قبلاوي حافظ النجف الاشرف، جزاه الله خير الجزاء، داعم للقضية الحسينية وللمواكب. وهي ابن النجف، هو ابن المواكب، هو ابن المواكب.